بسم الله الرحمن الرحيم. بيان باسم وجهاء وشيوخ قبيلة العقيدات عامة والبوشام الخاصة في دير الزور ومثقفيها إلى الرأي العام. نحن شيوخ ووجهاء وأعيان ومثقفو دير الزور وأهاليها نعلن للرأي العام عن وقوفنا بكل قوة إلى جانب قوات سوريا الديمقراطية ومجلس دير الزور العسكري ضد الهجمات والجرائم التي يرتكبها النظام السوري وما تسمى بقوات الدفاع الوطني ضد مناطقنا، والتي هدفها الأول والأخير نشر الفوضى والقتل وبث الفتن الطائفية والعشائرية بين أبناء المنطقة التي تنعم بالأمن والاستقرار في ظل حمايتها من قبل قوات سوريا الديمقراطية. إننا ندين بشد العبارات الهجمات التي تشنها تلك الجهات الحاملة لأجندات معادية لتطلعات شعبنا وأبناء العشائر، وهم لا يمثلون عشائرنا وأبناء منطقتنا بأي حال من الأحوال، وقد لفظتهم العشائر فهم لا يمثلون إلا أنفسهم والجهات المعادية لمصالح العشائرنا وشعبنا. لقد قدمنا الغالي والنفيس ومن دماء أبنائنا حتى تمكنا من تحرير مناطقنا من الإرهاب، وإننا لن نسمح لأي جهة كانت قد زعزعت الأمن والاستقرار مناطقنا الذي عمدناها بدماء شهدائنا ومقاتلو قوات سوريا الديمقراطية. هم من أبنائنا الذين تطوعوا لحماية مناطقنا من كل التهديدات، وهم يحرصون كل الحرص على الدفاع عنها وتحت كل الظروف والشروط، وأننا على يقين تام أن هذه الهجمات لن تخدم سوى الفوضى والإرهاب. إننا ندعو أبناء شعبنا ومن كل العشائر إلى الوقوف مع قوات سوريا الديمقراطية في حماية مناطقنا والعمل سويا على درء كل المخاطر التي تهددنا جميعا. كما نتوجه إلى جميع شيوخنا ووجهائنا في المناطق الأخرى إلى لعب الدور الريادي في مساندة قوات سوريا الديمقراطية. وفي ذات الوقت ندعو جميع أبناء شعبنا إلى حماية مكتسبات الثورة التي تحققت بدماء أبنائنا والالتفاف حول الإدارة الذاتية في شمال وشرق سوريا. كما نحيي الموقف الموحد لعشائرنا في وجه هذه الهجمات الغادرة التي لا تحمل سوى الحقد والغل ضد أبناء مناطقنا. هذه الهجمات وعدم إتاحة الفرصة للدخلاء بضرب الاستقرار وأمن مناطقنا. كما نوجه نداءنا مرة أخرى إلى هؤلاء الأشخاص الذين غرر بهم من قبل الجهات لا تريد الخير لشعبنا وخاصة فئة الشباب بأن يعودوا إلى جادة الصواب وترك معاداة أهلهم وعشائرهم، فقلوبنا مفتوحة لهم وصدورنا مرحبة لاستقبالهم، شرط أن يقطعوا كل صلة لهم مع الجهات التي تعمل ليلا نهارا على قتل أبنائنا وشعبنا. وفي الختام نوجه تحية إلى قوات سوريا الديمقراطية التي تعاملت برؤية وحكمة وحساسية عالية مع تلك الهجمات الغادرة وحافظت على أرواح المدنيين، لأن تلك قواتنا ونحن منها.